التورم يسمى بالوذمة أو الاستسقاء، وينتج عن تراكم السوائل المحبوسة في أنسجة الجسم، وتحدث الوذمة غالبا في القدمين والكاحلين والساقين، ويمكن أن تؤثر في أجزاء أخرى من الجسم مثل الوجه واليدين والبطن، ويمكن أن تشمل الجسم كله. ويمكن أن تحدث هذه الوذمة نتيجة للجاذبية، خاصة عند الجلوس أو الوقوف لفترات طويلة، والسبب سحب المياه بفعل الجاذبية إلى القدمين. ويمكن أن تحدث الوذمة بسبب ضغط صمامات الساقين، وتصعب هذه المشكلة على الأوردة دفع الدم وعودته إلى القلب، فيتجمع في الساقين مسببا حدوث دوالي الساقين وتراكم السوائل فيها. ويمكن لبعض الأمراض مثل قصور القلب وأمراض الرئة والكلى والكبد والغدة الدرقية أو تناول بعض الأدوية مثل أدوية ضغط الدم أن تؤدي إلى حدوث الوذمة. ويمكن أن تحدث الوذمة نتيجة للتحسس والغضوض وسوء التغذية أو عند احتواء النظام الغذائي على الكثير من الملح. فأثناء الحمل الطبيعي يزداد مياه الجسم بنسبة 6 إلى 8 لترات، منها 4 إلى 6 لترات خارج الخلايا، وعلى الأقل 2 إلى 3 لترات داخل الخلايا. ويعود السبب في زيادة المياه في جسم الحامل إلى حاجة الأم الحامل والجنين إلى المياه لتغذية الجنين، وتتراكم السوائل في أنسجة الجسم نتيجة لزيادة تدفق الدم أثناء الحمل، وبسبب زيادة ضغط الرحم المتنامي على الأوعية الدموية في أسفل الجسم، خاصة عروق الحوض والوريد الأجوف السفلي، وهو الوريد الكبير في الجانب الأيمن من الجسم الذي يعيد الدم من الأطراف السفلية إلى القلب. كما تسبب زيادة الوزن خلال الحمل زيادة الضغط على الأوردة والشرايين في القدمين، مما يؤدي إلى تجمع السوائل في أنسجة القدمين والكاحلين مسببا التورم. أما بالنسبة لطرق الوقاية والتقليل من هذا التورم، فيعد التورم القليل في القدمين والكاحلين أمرا طبيعيا أثناء الحمل، إلا أن التورم المفاجئ والمترافق مع الشعور بالألم، خاصة عندما يكون التورم في قدم واحدة، قد يعني وجود جلطة دموية تسمى خسارة الأوردة العميقة، أو قد يدل تورم القدمين معا على ارتفاع ضغط الدم عند الحامل فوق المعتاد. وتحتاج كلتا الحالتين إلى التقييم الطبي والعلاج الفوري. وتوجد العديد من الطرق التي تساهم في تقليل تورم القدمين أثناء الحمل، ومن هذه الطرق ما يلي: أولا، تجنب المشي أو الوقوف لفترات طويلة، ولتجنب تجمع الدم والسوائل في القدمين، ويجب على الحامل الجلوس ورفع القدمين إلى أعلى من حين إلى آخر، وتحريك القدمين من الكاحلين، ويجب ثني القدمين برفق لتمديد عضلات ربلة الساق، والأفضل من ذلك التمدد مع رفع الساقين إلى أعلى. ثانيا، النوم على الجانب الأيسر، فيساعد ذلك على التخفيف من الضغط على الوريد الكبير أو الوريد الأجوف السفلي الذي يعيد الدم من النصف السفلي من الجسم إلى القلب. ثالثا، ارتداء الجوارب الضاغطة أو الأربطة الداعمة خلال اليوم للتقليل من تورم القدمين. رابعا، ممارسة النشاط البدني كل يوم، فذلك يساعد على تقليل تورم القدمين مثل المشي أو ركوب الدراجة الثابتة أو السباحة. خامسا، الوقوف أو المشي في حمام السباحة. وعلى الرغم من قلة الدراسات بشأن استخدام ضغط المياه لعلاج تورم القدمين والكاحلين، إلا أن المشي أو الوقوف في حمام السباحة قد يكون مفيدا في الضغط على أنسجة الساقين، وقد يقلل التورم مؤقتا أثناء فترة الحمل. خامسا، ارتداء الملابس الفضفاضة، إذ يمكن للملابس الضيقة أن تحد من تدفق الدم، ويجب عدم ارتداء الجوارب ذات الأشرطة الضيقة على الكاحل أو بطن الساق. أخيرا، تدليك القدم والطب الانعكاسي الذي يتضمن الضغط على مناطق معينة من القدمين واليدين والأذنين، فقد يساعد على تقليل تورم القدم والكاحل خلال فترة الحمل. وكذلك لا يعني وجود التورم أن تقلل الحامل من كمية السوائل التي تتناولها، إذ يوصي معهد الطب بشرب 10 أكواب، أي ما يعادل من 2 إلى 4 لترات من السوائل يوميا خلال فترة الحمل. أما بالنسبة لمخاطر تورم القدمين أثناء الحمل، فإن التورم الخفيف في القدمين والكاحلين أثناء الحمل يعد أمرا طبيعيا، وذلك بسبب زيادة سوائل الجسم. وعادة ما يكون التورم في القدمين والكاحلين الذي تسببه الوذمة غير ضار وطبيعيا تماما، كما أنه من الطبيعي
ألا يحدث انتفاخ أو تورم ملحوظ عند بعض الحوامل بنسبة 1 من كل 4 حالات حمل، لكن عندما يمتد التورم إلى اليدين أو الوجه وإذا استمر التورم أكثر من يوم واحد فهنا يجب الاتصال بالطبيب، إذ يمكن أن يكون التورم علامة أو عرض لمجموعة من الحالات والأمراض التي يمكن أن تواجهها الحامل، إذ يشير التورم المفرط إلى وجود تسمم في الحمل. أما عندما يكون التورم مصحوبا بمجموعة من الأعراض مثل ارتفاع ضغط الدم مع زيادة في الوزن السريع ووجود البروتين في البول، يمكن أن يدل على وجود مشكلة في الكلى أو الكبد أو الرئتين، ويجب هنا فحص ضغط الدم والبول بصورة دورية أثناء الحمل وذلك قبل الولادة.